هذا المسجد، مسجد الهويدر الكبير، ترعرع ونشأ علي موفق، الشاب الذي حصل على المركز الأول للذكور على مستوى العراق. إن شاء الله راح ندخل ونلتقي بعائلة الشاب علي موفق. السلام عليكم دكتور، شلون الصحة؟ حياك الله، مبروك ان شاء الله هذا التفوق، الف مبروك، حياك الله حبيبي، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك، الله يسلمك. تفضل يا تفضل تفضل عيني، شرفتونا. الله يسلمك، انت الشرف. يا الله. السلام عليكم. مبروك عليكم ان شاء الله. شلونك علاوي؟ عيني حمد حسوني. مبروك عليك النجاح، الله يسلمك، هذا التفوق. الله يوديك. شنو شعورك اول ما استلمت النتيجة؟ والله هو شعور يعني لا يوصف، كانت فرحه كبيرة جدا يعني. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله على كل نعمة كانت أو هي كائنة. اكيد الوالد والوالدة فرحوا بيك هواية. اي الحمد لله، الله هو كان هذا النجاح الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى بالبداية يعني. أكيد. بفضل سيدي ومولاي محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ومن ثم الفضل لوالدتي، الله يعطيها الصحة والعافية وطولة العمر. الله يحفظها لك إن شاء الله. ذكر المشاهدين مجموعك كان؟ مجموع كان 698 الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. اي. بمعدل؟ والمعدل 99.71. طبعا القسم الاحيائي، قسم العلمي، فرع الاحياء. الفرع الاحيائي. نعم. وترتيبك هو الاول؟ اي الاول على محافظة ديالى الحمد لله رب العالمين. والاول على الذكور، والاول على الذكور في محافظة يعني العراق. في العراق جميعا. والثاني على العراق كالترتيب العام يعني. والثاني كالترتيب العام. نعم. شلونك ابو علي؟ عيوني استاذ، اهلا وسهلا بك. نتشرف بكم. الله يسلمك. نتشرف بكم. ابو علي شلون استقبلت خبر نتيجة علاوي؟ والله يا استاذ هاي فرحه ما تنوصف، الحمد لله والشكر. فرحنا وفرح اخوته وفرح العائلة وفرح القرية وفرح الشعب كله والعراق كله. وين كنت من جتك النتيجة وقالوا لك ابنك علاوي طلع الاول على الذكور في العراق؟ والله أنا جيت من الدوام هنايا وشفت البيت كله فرحان وسعيد بهاي الفرحة السعيدة، والحمد لله والشكر. أسعد يعني أسعد فرحة اللي شفناها بحياتنا هو، والحمد لله اللي أنا وصلت ولدي المراحل، الكبير مهند مهندس، والثاني الحمد لله والشكر معلم، والثالث خريج كلية، والحمد لله الفرحة الأهم والأقوى إن شاء الله فرحة علي. الحمد يعني لله. فرحة كل الجهود اخوته الحمد لله، الحمد لله اللي وصل هالمرحلة واحنا فرحانين به، فرحة كلش قوية. الحمد لله. الحمد لله والشكر. السلام عليكم استاذ محمد. عين استاذ، اهلا وسهلا. اهلا. باعتبارك انت بالسلك التربوي، شلون استقبلت نتيجة اخوك علاوي؟ والله بصراحة يعني احنا من استقبلنا النتيجة يعني شعور لا يوصف، وفرحنا له من كل قلبنا، وهو يعني علاوي مو جديدة عليه، احنا كنا يعني واثقين من هذا الشيء انه راح يؤدي هيك اداء وراح يطلع لنا هيك معدل، والحمد لله والشكر. يعني ما تتصور شلون فرحنا له وش قد فرحنا له. وبالاضافة يعني هو علاوي اخويا غني عن التعريف، يعني كمل مسيرته الدراسية كلها اعفاء على طول السنين اللي مضت، اي الحمد لله والشكر. والسنة يعني بذل قصارى جهده بفضل الله سبحانه وتعالى اولا السنين كلها بالضبط، اي نعم، وكمل مسيره احنا كاخوته يعني، والحمد لله والشكر. من عائلة، احنا عائلتنا كلها كعائله تربوية، والحمد لله والشكر هو طلع هذا المعدل اللي يليق به اولا ويليق بعائلته، والحمد لله والشكر. ان شاء الله ان شاء الله نشوفه بعد المراتب. واشكر الكادر التدريسي اللي درسني وتعب علي، سواء كان يعني نعم في معهد الأماني أم في إعدادية الشريف الرضي. الله يحفظهم ويطول بأعمارهم جميعا، وإن شاء الله يستمرون في مسيرتهم العلمية ويوفقهم دائما. الحمد لله. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا.